هيدا البيت منه شي غريب. أنا إنسان خلقت وربيت ببيت تراب. ما تتخيل عن جد الحنان اللي بتحسه بهذا البيت. بيت دافي، بيت مبورد، بيت رايق. يعني اللي بيخلق ببيت تراب وبيعيش قد ما تعيط وتصرخ بتحس انه لا، الصوت منه عم يزعجك. بتطلع النسمة هادية شوي يعني. بقى والاجمل من هيك تخيل بهاي الايام بايام الشتاء تكون نايم تسمع صوت المحدلة، خيك عم يحدل، بيك عم يحدل. عن جد بتحس بجمالهم هول البيوت وبحنيتهم. عن جد بيت رائع. بس هذا البيت مشكلته طول ما انت عايش فيه هو عايش، لما تهمله بيهبط. بقى كرمال هيك عن جد اللي عنده بيت تراب يحافظ عليه، يضل عايش فيه، يضل يعطيه حياة شوي منه ليضل مكفي، لأنه بيت حلو ورائع وبيئي. اليوم بدنا نعمل نزل عرق. بقى هون بالخان قررنا كمان نحن نعمل عرقاتنا. مثل ما سبق وحكينا انه نحن بنعمل العرق. بتعرف عنا في الداير بنشيل العنب، بنعمل يانسون، بنعمل السبيرتو. بقى حبينا ناخد شوية خبرة من بعض الناس اللي بتعمل عرق منه كبار بالعمر، هن اكتر شي فادونا يعني. بقى عملنا عرق ولقينا انه العرق عم يكون طيب وعم يطلع مزبوط معنا يعني. ورح نعملها من اولها لوقت اللي بتبلش تنزل، يعني ما رح نحذف ولا مطرح، لانه عن جد اللي بيدوق عرقاتنا وبيحبها هي الطريقة اللي هلا بده يشوفها. بين عرق وعرق اكيد في افضل. الافضل انه يكون نوعية السبيرتو. في عندك نوعية سبيرتو بتجي من عنب مخلط، يعني من كذا نوع عنب، العبيدي، البيتموني، التفيفيحي، بيعملوهن سبيرتو. بس هو الافضل بيطلع من العنب العبيدي اللي فيه سكر اكتر. هذا افضل سبيرتو. والشغلة الثانية اللي بتلعب دورة هي العيار. يعني انت وقت بدك تحط السبيرتو، في عندك سبيرتو عياره 25، عندك سبيرتو عياره 20، عندك سبيرتو عياره 30. هاو بدك تنزلهم عيارهم انت وقت بدك تبلش بالشغل لعيار ال16. ساعتها بتشوف قديش كمية المي اللي اخذتها. يعني هلا للتنكة السبيرتو نحن بنحط 3 كيلو ينسون، بس تنكة سبيرتو يكون عيارها 20 21. بس تنكة سبيرتو يكون عيارها 25، هون بتصير الغلطة. يعني بيقول لك انا حطيت تنكة سبيرتو وحطيت لها 3 كيلو ينسون بس ما طلعوا طيبين. ما انت كمية المي اللي حطيتها لتخفف العيار لل16 صارت كتير كبيرة على كمية اليانسون الصغيرة اللي هي 3 كيلو. بقى لما يكون عيار سبيرتو تبعك على 21 بتعتمد 3 كيلو، طلعت لل 25 اعتمد 3 كيلو ونص. اما بيصير في شيء ميزي كمان، هي السكر تبع العرق. منين بدك تجيبه؟ السكر فيك تجيبه من القمح، فيك تجيبه من التفاح، فيك تجيبه من البصل، فيك تجيبه من كل حيلا نوع بيقدر يعطيك سكر بالعرق. بس نحن بنعتمد القمح، في ناس بتعتمد التفاح، بس اذا بدك تعتمد اعتمد نوع واحد والكمية تكون منطقية. يعني أنا مثلا لنازل عرق 4 تنكات بحط ماكسيموم نص كيلو قمح بقى، واشتغلوا على نار هادية. والأحلى من هيك إنه يكون نوعية اليانسون كمان أخضر منه ناشف. أكيد هاو كلهم بيلعبوا دور.
وعليك حديث كتير يعني بغيابك وبوجودك بيحكوا عليك بأشياء كتير حلوة. اجت الشتوية. شو هالتريقة غير شكل؟ اخوات، الكشك بياخد الأورمات روعة، جقف صغار ما بيعلقوا أبدا، وهول الحبوب البطاطا بيعطوا تكستشر حلوة بشبه الترويقة الأصلية اللي بتدفي خاصة ببرودات الشتاء. اخوات نظفنا الكركة، جهزناها لن نعبي فيها السبيرتو والطبخة العرق ليكون نازل قدامكم من أوله. هلأ رح نبلش. أول شي هاي الكركة وعدتها. العروس مطرح ما بده يفوت الأسطر اللي بيجي بخار بفوت بقلبها من هون، وهذا أكيد البرميل رح يكون فيه ماي، والماي دايما عم تقلب لتضل مسقعة. أكيد التنظيف بده يكون بماي حامض الليمون ورمل. ممنوع الصابون، ما بنستعمل أنواع صابون، وبالأخص يكون فيها عطر يعني معطرة. لا، نحن بنستعمل ماي ورمل وحامض الليمون. سبيرتو. هلا هاو اللي عم نشوفهم هيدا عرق شيله قبل بمرة. مع النزل اللي بدي اعمله بيطلع النزل اطيب بكتير. بنحط السبيرتو. هلا نحن النازل بدنا نعمله 4 تنكات. هلا بالاربع تنكات انا في تنكة اللي حطيناها بالاول، هاي انا بحط عرق قبل بمرة شايلينه. هلا فينا نعملها سبيرتو وينسون، وانا بفضل انه نحط شوي عرق قديم لحتى بتعطي نكهة اطيب، يعني بيصير شبه المثلث. هلا نحن ما عم نعمل مثلث، نحن عم نعمل عرق. المثلث بده ينعمل اول مرة وتاني مرة وثالث مرة. هلا نحن عم نعمل العرق مرة واحدة. هلا في شغلة بعد، دايما عند اول النزل بدها تنزل اول قنينة عرق. اول قنينة هي نحن منشيلها، يبقى اول شي عيارة كتير قوي، واخدي مع الغبرة الشي اي شي بالنحاس، يعني هاي من كبها بنسميها الزهرة. هاي اول النازل، يعني اول قنينة بتنزل من النازل هي الزهرة. وهلا رح تشوف انطوني بهذا النازل اللي بدنا نعمله كمان رح نشيل الزهرة لتنحط مثل الخميري مثل الترويبي للنزل الثاني. هاي بيبقى عيارة كتير قوي وبتبقى منا نظيفة، يعني هاي تضرب. هي عياره 20. هلا نحن بدنا اول مرحلة بدنا نوطيله عياره لل16، ونوطيله عياره لل16 بالماء. صار 18. حط 16 على الأقل. هيك صرنا جاهزين نحط اليانسون. هيدا ينسون مش اخضر، بس انه عمره سنة، لانه هلا بالاوضاع ما عم نلاقي ينسون، يستحسن يكون ينسون اخضر. هلا هيدا مقدره انا عياره كيليين. نحن للاربع تنكات بدنا نحط 12 كيلو، يعني للتنكة بيصير عنا 3 كيلو ينسون. هلا بوقت اللي بنكون عم نعير ما بنحط شيء، يعني بنعير السبيرتويات على 16، ساعتها بنحط اليانسون. هلا بنحط الفحم. هلا القمح مثل ما شايفين، هي القمح اللي بنستعمله بلا قشره.
انه يستحسن يكون نظيف لحتى نقدر ناخذ منه الطلب اللي بدنا اياه. هلا القمح يستعمل لناخذ السكر للعرق. العرق بناخذ السكر تبعه من القمح. في ناس بتاخده من التفاح، في ناس بتاخده، سبق وحكينا انه فيك تاخده من اي شيء بدك. هلا انا تركتها شوي رخوة لحتى لانه القمح بده ينفش لحتى ما تفلت، ومن زدتها بنحط هالقد سكر نبات. هلا انا ما بعرف، نصحوني فيها، جربتها ما اثرت على العرق بس ما ضرت. بقى انا قلت بركي بتكون نفعت عند اصحاب الذوق اللي بيعرفوا طعم التمن مزبوط، يمكن بيلاقيها حلوة شوي زيادة. بس انا بالنسبة لي ما غيرت لي طعمة العرق. بنحطها منا غلط. بقى هلا ما راح نحط تفاحة، راح نحط صرتين قمح، وهي ما بتأثر يعني بالنهاية. الطعمة راح تطلع عنا، والحلا تبعها راح يكون الحلا المزبوط. اهم شيء نحن ركزنا الكركي تبعنا وزبطناها لحتى ما يكون عنا فراغ كتير بهاي، لانه لحقت وتعبت لا بيعود فيك تقربها ولا فيك بيعود فيك ترجعها. هلا بدنا نسكرها. اعطيني الزيقه. هلا في ناس بتحط لها عجينه، بتحط لها رماد بخار. هلا مثل ما شايفين ولعنا الكركي. هلا انا دورت الماء على العروس. الماء عنا هي سيستم هيدا البير، الماء باخدها من البير تقلب بقلب البرميل وترجع تنزل على البير، يعني ما في عندي هذا الماء. هلا من بعد ما ولعنا، يعني اذا هلا ولعنا بعد ساعتين بده تبلش تنزل اول نقطة. دغري بتمرق بقلب القسطر على قلب العروس، تنزل اول نقطة معنا من هون. ساعتها هاي بناخدها الزهرة اول قنينة. بدنا ننطر ساعتين ونورجيكم اياه. بلشت جولتنا على الساعة 7 الصبح. قلعنا الكركة، تركناها من بعد تقريبا 3-4 ساعات بلشت تنقط، وهلا رجعنا على الساعة 4. الخروف عم يجهز، الكركة بلشت تنزل مزبوط، كيسات العرق عم تتجهز، اكيد صحن حمص وشوية تبولة، وهيدي هي الاجواء. اجواء الكركة والعرق والمشروب الوطني طبعا الشغله كتير مهمه. العرق لازم نحافظ عليه، لازم نهتم فيه، لازم اكتر واكتر يتعودوا. اذا بدكم الشباب بيشربوا عرق بتروحوا على نايت كلوب فودكا وتكيلا اكيد، بس العرق نبيت صار في اكتر من 80 واينري بلبنان. العرق لازم نعطيه اهميه اكتر، لازم نشتغل على الاصول اكتر بكتير، ولازم نصدره لكل بلدان العالم. ينفع شي كاس عرق هلا، جات بطاطا، شويه تبوله وحمص، والنية عم تجهز. اول شي بنذبحه، وبعدين بنصلحه كلياته، وبعدين بنصير بنقصقص من هون هيك لحتى نقدر، وبنرجع بنعمل له فتحه من هون مشان نفتح له الجف تبع الكرش. بنرجع بنفتحه من هون مشان نطلع الكرشه من جوا، كرشه الخروف. بنعمل لها هيك بنقصها. في عنا هون هاي شحمة الكرش بنشيلها لأنه هاي كمان بتنعاز بتنباع. هاي بتصير للكبة، خرج الكبة بشحم، نعلقها هون مشان تنشف.
هاي بتمرمر باللحمة، اجباري بدنا نشيلها لحتى نقدر نكبها تبعد عن اللحمة. في عندك عالم بعد ما تسحبوا لهيك فينا بينفخوا له المعلق تبعهم، ينفخوه مشان يضل انه بحاجة نظيفة وكذا. ها فينا نربطه المعلق ذاك القصبة تبعته بتجنن نظيفة. هذا القلب تبعه هون، هو كلاوي بتجنن حلوة كتير، بيضة مثل الثلج. هي بسحبوا من الجلد المصران مشان العمليات، يعني بالخيط العملية وكذا هيك بالمشافي بيستعملوه أكثر شيء. والجلد بيصنعوا للفرو للجواكي لأي شيء هيك. هلا نحن بعد ما نذبح ونخلص وكذا هيك ونقطع ونخلص لازم على القليلة يرتاح اللحم شي نص ساعة لحتى نقدر نصير نقطع مثلا شقف لراس عصفور للنية للشوي ريش وكذا هيك بعد نص ساعة لحتى ينشف كل الدم منه والمي وهالشي هذا. هلا نحن بلشنا على الساعة 7:30 الصبح. 7:30 شلنا الزهرة وشلنا مرتبين تقريبا 3 لتر، وهلا هذا المرتبين رح ينتلي. يعني هلا الساعة 5 صار لنا بحدود 8 ساعات. 8 ساعات صرنا شايلين بحدود 5 لتر. هلا إذا بدك فينا نشرب منهم بس بيبقوا فجين هلا تقال. انا بفضل انه يرتاحوا، بس برضو كمان رح هلا نشيل من الكركه ونكسرهم ونشوف كسرتهم كيف ونكهتهم كيف. واكيد هلا على قعده الني والقصبي والخروف مندوق هاي ومندوق الاعتق شوي. هو كل ما ارتاح كل ما احلى. خلينا نعمل كيس تقريبا صار لازم يكون وصل 30 عيار. ريحة روعة. قديش جديد ها؟ قديه تقريبا حطينا يمكن نص مش ربع 3/4 حتى مش تلت بتلتين، وبعده كتير خفيف، ما بيحرق زلعيم، ما بيحرق لسان، ما بيوجع الراس. سحر عرقان عن جد. وهيدا شو طازة، وبنرجع بنقول ما تشرب العرقات طازة، فكيف لو نطرنا؟ رحت بعد رائع. ليش طيبين؟ لأنه عن جد اشتغلنا وصول العرق ما بده فلسفة. سبيرتو مزبوط، عيار مزبوط، ينسون على القد، سكراتها من القمح عملناها، والنار شرعية وخفيفة تحتها، ومثل ما شايف بتنزل خيط لا زيادة ولا ناقص. بتنقص بتضربون، بتزيدون بتضربون. قبل فتيلي مشان الني. وبس شلت القشرة بصير طعمتها طيبة، طعمة مثل طعمة السكر حلو، لأنه هي القشرة لأنه كان معلقة بالمرار وكذا وهيك بنشيل كل الشيء منها ما بضل فيها شيء. هلا بالقصبة لما بدك تشتغل بالقصبة أهم شيء بدك تفحصها إذا فيها حلزون ببين أبيض نقطة بيضاء. هلا نحن عادة بنقشر أو كل العالم بتقشر القصبة بدك تقشرها أول شيء لحتى ما تعلق، وتاني شيء لحتى دماتها كمان يروحوا. هاي في حال بدك تاكلها دغري، ما فيك تقشرها وتتركها وترجع تاكلها تازة، بتصير منا طيبة. هلا اذا في حال ذبحت وبدك القصب يضاين عندك بالبراد،
في الشحمة تبع المعدي تبع الخروف، لف المعلق بالشحمة بتضاينك 4 أيام. لما تشيل الشحمة عن جد بتلاقيها بعدها تازن، لا ضربها السقعة ولا شيء، اللون هو ذاته والطعم هي ذاتها وأطيب. خلص أنا أحط لها رشة ملح بدك ملا قرشة ليك. مثل بونبوني. سكر. فعلا سكر. وبعدين خلي من اهم عرقات شربينهم بحياتي. جيت من 2 ورجعت لانهم كتير مهمين. سموز لايت سويت خفيف لذيذين. يا هيك سهرة يا بلا. لايك انا باكل البيضة نية. هلا هي طيبة مقلية وطيبة مشوية، بس صدقني رح دوقك اياها نية ودوقتك القصبي نية، وهلا بدك تقلي اياها اطيب. هاي فركة بخبزة. هاي بيض الغنم ناي، رشة قرفة صغيرة. مندوق. كتير مهمة. كتير مهمة. مزعجة طعمتها؟ ابدا، والقرفة اللي حطيتها بطل. ايه مهمة يلمق للقرفة. روعة. هات تندوق. اتس كريسماس تايم. الفتيلة ملح وبس. بس قصبة راحت بيت غنم، وهلا الفتيلة. الفتيلة هي أطيب شقفة لحمة بكل الخروف. هاي غير قصة. التكستشر تبعها حلو كتير. very nice. بلش حضر للشوي very nice. وننتقل للشوي. لا شغلة، اللحمة لحمة والخروف خروف، بس في نفس واضح. أنا بعتبر إنه اليوم اللحام له دور كتير كبير بالطعم اللي عم ناكله. مزبوط. هي النفس والنظافة والمحبة بهالشيء اللي عم يصير، حتى تطلع اللحمة طيبة، مي مزنخة أو شيء. هلا في بعض لحاوي بيشتغلوا تحسها إنه هي مي طيبة، بس النفس تبعته ما كانت طيبة لحتى يطلع الخروف مو طيب. مع هيك ضحكة وهيك أجواء والسهرة والشبيبة كلها سوا هون، رح نقضي ليلة بتاخد العقل. يا هيك قاعدة يا بلا. كويسة وين؟ خلصوا الأول، منبلش بالتاني. فتوش، تبولة، حمص، قعدة نية والمنقل ركب، قاعدة على الكركة، تسوى العمر. كيفك جوني؟ اشرب وحدة. كاسكون. ميرسي على الجمعة، ميرسي على المعلومات حبيبي. الحلوين، ميرسي على الاستقبال وعلى الكرم وعلى القعدة. اسمه الخان المقصود. عندهم لقمة بتاخد العقل، شغل بيت معمول من القلب، ومثل ما شفتوا يلي شفتوه هالمرة والمرة اللي قبلها واللي قبلها، والستات اللي عم تشتغل بالمطبخ، والعرقات اللي بياخدوا العقل. يعني يمكن طبعا نقول من أهم 3 عرق فيكم تشربون بلبنان، يعني بلا مجاملة. والقعدة واللقمة والأجواء وحد الكركة، رزق الله عين زمان لبنان رح يرجع يمكن أحسن من قبل ان شاء الله. عشنا معاشر لبنان، خليك. نتذكر جدودنا ونشتغل على العرقات. مقفى؟ مقفل. ايه لا. هاي القصبي والحلوات اوكي مرشينهم بس رشة ملح. وخلصت.
ايه اول وحده اول وحده اول وحده هيدا. هاي ايه مع اللحمه. واو زبده. ايه هاي دوق. يا سلام. واللحمه كمان رشه ملح مش اكتر. شو هالفقعه بتتم، مش معقول. لايك ما تنسى هيدا مذبوح هلا من نص ساعه. مذبوح من نص ساعه ومنه مريح يومين وطيب. وين هول البيضات، هول الحلاوه، هول اهم اختراع. اهم شيء بالخروف هول يلي هن بيجوا مثل العنب موجودين هون، مثل ما شايفين ما فيهم لي الا شوي وبيفقعوا. ياي 100% بيور لي. اخوات اسمهم او الدرن او الحليوات بيدوبوا، مش معقول.